بدايتي في التمثيل كانت في كيما بزاف les jeunes de ma génération à l'époque، كنا في mouvement associatif، كنا في الكشافه، كنا في من بعد رحنا للمسرح. D'ailleurs c'est بفضل الكشافه اللي اكتشفنا المسرح، اكتشفنا الموسيقى، اكتشفنا. Donc كانت في الكشافه في 94 ولا 95، 95. Donc بعد جمعية تاع المسرح ومن بعد انطلقت المسيره. كانت في المسرح الوطني شفالها، كانت عندي مسرحية هذه en 2004، مسرحية واسمها علماء الطبيعه. Donc كنت انا طالب في المعهد وكنت نمثل في المسرحية هذه، وكنت لعب دور تاع inspecteur. كنت جابوا لي menottes تاع الصح، et à un moment donné نحطهم نكروشي les menottes في يد ال comédien، و tellement stress وكانت la générale ما عرفتش نفتح، والمفتاح طاح لي، la panique، panique كبير هذاك النهار. شفالها واحد 5 minutes باش قدرت تفتح. Donc تخيل la générale وال public وكذا. C'est ça l'expérience، باش نتعلموا لازم نجوزوا على les étapes. اول فيلم سكتو، c'est un court métrage واسمو سكتو، ومن بعد جا tout de suite موراه حراقه. السيناريو جا من بعد، mais كتبت مسرح من قبل، كتبت مسرحية للاطفال، كتبت اقتبست، j'ai adapté في المسرح، كتبت beaucoup plus انا في المسرح. من بعد جات la télé، دقيوس ومقيوس دقيوس هاد الخطرة عنده 10 ايام اللي كملنا التصوير، دقيوس troisième saison. Oui، اول مرة ندمت فيها على اني ممثل en 2010. En 2010 كنا خدمنا في واحد ال projet في الصحراء، وكانوا عندنا مشاكل كبار وحكايات كبار. وش فعلا كي كملت التصوير دخلت للدار، شوية rester واحد 10 jours ما خرجت من الدار، كنت vraiment في حاله. Donc ندمت، كانت اول مرة نندم على التمثيل، اول مرة نندم على ال domaine هذا اللي خيرته وكذا. بعد الحمد لله. اخر فيلم شفتو جوكر، شفتو في salle cinéma. Bon كاين افلام اللي شفتهم في la télé، mais le dernier اللي شفتو في، parce que انا قريب كل يوم نشوف فيلم في la télé، mais le dernier اللي شفتو في السينما جوكر. داير كي شفتو قلت لهم normalement نحشموا على رواحنا، نحبسوا التمثيل. بزاف، ما نتذكرش اول كتاب قريته. طن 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 طن، والله ما نتذكر، mais pas forcément كان على المسرح، ما نتذكرش باللي مسرح ولا ما نتذكرش. اخر كتاب عاودت قريته، قريت مسرحية اللي كاتب اللي نحبو بزاف واسمه انطوان تشيكوف، مسرحية واسمها Les trois sœurs، الاخوات الثلاث. مقيوس c'est un très bon ami، c'est un très bon partenaire، non seulement très bon comédien mais aussi ناس ملاح، عنده un fond rare وين شفت انا des gens هكذا في ال domaine، يعني صراحة rarement وين شفت des gens aussi sincères aussi. ما تخافش كي تكون تخدم معاهم، ما عندهمش l'esprit حيله ولا non، c'est انسان صافي. بحليطو قديم، بحليطو نسيت، بحليطو مسلم عليكم ويقول لكم الله يرحم الرجال اللي جابوا البلاد. كمال عبداد. Salle cinéma pour le moment، parce que salle cinéma عندها روح. كي تدخل salle cinéma non seulement عندك grand écran، عندك ال son ماشي كيف كيف، la qualité de son، la qualité تاع l'image، l'acteur تشوفو قدامك، les images vives ماشي كيف كيف.